اولا قبل ما غنهضروا بعدا. اهلا وسهلا بالمتابعين والمشاهدين مباشرة من الجديده. اولا بسم الله الرحمن الرحيم. الصفة القانونية كمنسق اقليمي للمنظمة المغربية للحريات وحقوق الانسان، كنشكروا رئاسة النيابة العامة على الاعتقال ديال الياس المالكي، كنشكر الشرطة القضائية مدينة جديدة وعلى راس السيد مصطفى ربحان اللي غنكونوا كنهضروا كواقعيين. الحمد لله الياس المالكي راه في الاعتقال. كنشكروا الاستاذ محامي زهراش على التضامن ديالو في اطار الحق، لاننا حنا في دولة الحق والقانون. والحمد لله كنتمناو من السيد وكيل الملك باش يتم الاعفاء على الياس المالكي، لانه الياس شرف مدينة جديدة وشرف المغرب. غنكونوا واقعيين، لانه زلت لسان باش يكون واحد شاد stream تقريبا 9 سوايع او 10 سوايع، راه ضروري خيخطا، ولكن ما نشوفوش ذاك الخطا اللي هو صغير نتمنى باش يكون هو السبب ديال الاعتقال ديالو. الجمعيات الامازيغية تنازلت. دابا داك بالنسبة لك شي خطا صغير؟ بالنسبة لي انا كيبان لي خطا زلت لسان، اي واحد كيخطا، شي واحد كتعطيه الميكرو غير 10 دقائق كيخطا، باش ما نكونوش واقعين، لانه كاينين ضيفات اخرى كيبغيو يركبوا على الحدث وكيقول لك باغي يدير التفرقة. ما كايناش التفرقة، لان حنا كتجمعنا رايه واحدة وكيجمعنا وطن واحد وكيجمعنا ملك واحد اللي هو محمد السادس الله ينصرو. ما نكونوش بانه الياس المالكي غيحاول يدير التفرقة او هذه. حنا كحقوقيين الحمد لله ملي شفنا كاعتقال ديالو فهادشي كيفرحنا، لانه النيابة العامة ما كتعاطف مع حتى شي واحد، وحنا شفنا الاعتقالات ديال عده مفسدين مدينة الدار البيضاء. فهادشي ماشي كنقول لك رئاسة النيابة العامة ما دايراش خدمتها، لا بالعكس دايرة خدمتها. الياس المالكي دارت زلة لسان، وممكن كيفاش البديرة ديال التنازل ديال الجمعيات؟ بادره جميلة. شوف بادره جميلة لانه غادي يمثل المغرب، وما نكونوش باننا حنا غنقولوا الياس المالكي دار خطا، اي واحد كيخطا وخير الخطا توابون. ما نوقفوش للدري في راسو، خصو يكمل. شوف اخويا باش نكونوا واقعيين، كنشكروا الاستاذ زهراش بعد اول حاجة، لانه كاين واحد الضفة اللي كتحاول دير عليه واحد الضغط كبير. استاذ زهراش كسبيل المثال غنتحمل المسؤولية ديالي. يوسف الزروالي اللي كان قدم في المؤسسات وقال لهم الياس المالكي ما غيتعتقش، اي مواطن مغربي كيتم الاعتقال ديالو. خصو يعكر دابا. شوف ماشي خصو يعكر، خصو يعرف اننا حنا في دولة الحق والقانون. الياس خطا وهو امام انظار النيابة العامة ياك، ولكن ماشي نشدو غير من هذا الخطا. حنا الياس المالكي ما عندنا به حتى شي صيله، وما كنتسناوش حنا يعطينا العاطي الله سبحانه وتعالى. وربما نشوفوا البادرات ديال الخير اللي دار، شوفوا البادرات ديال الخير اللي دار، ما نشوفوش حنا غير خطا. قال لك بانه هذوك راه خوتنا. شوف هو راه خوتنا، حنا راه كتجمعنا رايه واحدة، وطن واحد، ملك واحد. والحمد لله شفنا المغرب كيفاش غادي في واحد التطور، ماشي نشدو من هاد زلة اللسان ونحاولوا. راه كاين تنازل، راه حيت كاين تنازل. شوف ما نكونوش واقعين، الياس المالكي دابا راه الاعتقال، حنا ماشي غنتضامنوا معاه ولا غنديروا، حنا كنهضروا في اطار القانون. الياس المالكي دار خطا، ربما وجه اساءه بحق الاستاذة فاطمة الزهراء ياك، ولكن ما نشوفوش هذا الخطا، نكونوا واقعيين. حنا ما كنتسناوش شي واحد يعطينا العاطي الله. كنشكروا السيد وكيل الملك والسيد وكيل العام لدى محكمة السيناء الحمد لله اللي كيطبق القانون. شوف الياس يبقى ولد الشعب، دري ظريف، ولد عائلة، دارهم الله يعمرها دار، اي واحد تيخطا. شوف اليوم شفنا التنازل ديال الجمعيات، راه اي واحد كيكون في stream 9 سوايع غيخطا، ولكن 9 سوايع انه يبقى انه شنو. شوف نكونوا واقعيين، حنا كمنظمه حقوقيه حنا ما كنبغيوش شي واحد يوجه اساءه في حق خوتنا، باش نكونوا واقعيين ما كنبغيو حتى شي واحد يوجه اساءه، ولكن في هذيك الاساءة ديالو ها هو راه الاعتقال. باش نكونوا واقعيين، حنا كاع كتجمعنا رايه وحده، كيجمعنا وطن واحد، كيجمعنا مغرب واحد. ما نخليوش ضفه اخرى تركب على الحدث، لانه كاين واحد الضفة راه نوع من التفرقة، بين غيولي نوع من التفرقة. وهذا خويا اسمعني الياس شرف مدينة الجديدة، كذلك الياس خصو يخرج باش يكمل هذاك الدوري اللي غيمثل فيه المغاربة. كيبقى القرار ديال النيابة العامة، حنا ما نقدروش نقولوا بانه غيخرج ولا ما غيخرج، كيبقى القرار ديال النيابة العامة هي اللي عندها السلطة القضائية، هي اللي كتبت في هذا الشيء. واش الياس غيتعتقل؟ كنتمناو يخرج ان شاء الله. شوف. باش نكونوا واقعيين، انا اللي بقى فيا الحال هو كنشوف انه يوسف الزروالي كيخرج كيضرب في المؤسسة كيقول لك ما غيتعتقلش. لا راه هو دابا راه الاعتقال. شي دابا الياس راه الاعتقال. الزروالي قال لهم غنعكر لا تعتقل. لا راه عنده حزازه بينه وبين زراج، باغي يحاول بانه يورط زراج في هذا المشكل. شوف هذاك راه استاذ، باش نكونوا واقعيين حنا كنعرفوا زراج استاذ. في القانون ملي كيكون واحد التنازل من واحد الجهة، وخصوصا ان تقريبا ما يناهز 17 جمعية، النيابة العامة تتصب في الاتجاه ديال الصلح. شوف كيبقى القرار ديال النيابة العامة وكيبقى القرار ديال السلطة القضائية اللي كتثبت في هذا الشيء. حنا شوف ما نكونوش كمحايدين نشوفوا غير زلة لسان، ربما زلة لسان هي ربما هذا يكون خطا باش يرجع، ما يبقاش يوجه اساءه الحق في حق خوتنا. حنا باش نكونوا واقعيين، وكنتمناو من النيابة العامة راه هي اللي عندها القرار. خويا الياس انت بصفتك حقوقي وجمعوي ولد جديدة، الياس دابا الياس ديال ستريمي راه ماشي هو الياس تلاقى معاه مباشرة. نعم الياس مباشرة ملي كتشوف فيه في الشارع انسان مربي ياك، ولكن شوف ها هي زلة اللسان ديالو، شوف ها هي زلة اللسان ديالو امام انظار النيابة العامة ولها كامل الصلاحية باش نكونوا واقعيين. وربما والسب كان مقصود هذه الفئة ديال الامل. لا ما كانش مقصود هذيك، راه ماشي بالسهل باش تكون 9 سوايع في stream وما غتخطاش، راه ضروري غتخطا باش نكونوا واقعيين، راه ضروري غتخطا 9 سوايع، راه ضروري غتخطا. وتحياتي لجميع المنابر اللي كتواكب الحدث. مرحبا.